أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واركعوا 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 مع الراكعين. مع الراكعين. مع الراكعين. أتأمرون الناس أتأمرون الناس أتأمرون الناس بالبر وتنسون وتنسون أنفسكم وأنتم أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب تتلون الكتاب تتلون الكتاب. أفلا تعقلون أفلا تعقلون أفلا تعقلون واستعينوا
واستعينوا واستعينوا بالصبر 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 والصلاة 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 وإنها لكبيرة وإنها لكبيرة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين إلا على الخاشعين إلا على الخاشعين الذين يظنون الذين يظنون أنهم ملاقو أنهم ملاقو ربهم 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 وأنهم إليه وأنهم إليه راجعون راجعون راجعون